بعد اذنك شوي بس، كانك ما تغلط علي. ماني صاحبتك انا. خلص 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 معناته. السلام عليكم. القعدة على هدول أحسن من المقاعد، وسخين مقاعد. ايه بس لو انه شوي هيك يعني عيب. شلونك؟ وحيو. آخ بعد إذنك شوي بس. حبيبي قوم قعد هناك حبيبي. ها؟ قعد هناك حبيبي. حبيبي نام غير هون بعد إذنك، يعني نام غير. صاحب كانك ما تغلط علي. ها؟ ماني صاحبتك بعد اذنك يا هلا وقعد غير هون يلا. قبل ما تنكت، قبل ما تنكت، ما انا مستك، ما انا مستك، بس قوم نزل البرداية. انا بردان؟ البرداية تبع الشباك. اذا لمستك حاكيني، ما رح المسك. اي صار اسمها ملاقمة. قوم. فاق احمد على المدرسة. بعد اذنك خذ فوق. اخ يلا حبيبي بعد اذنك. لعب لي، لعب لي بشعراتي. انا بعتذر، سلي. لعب لي بشعراتي. حبيبي بعد اذنك احمل حالك وروح هون يلا. يلا حبيبي. خلص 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 معناته خلص، لا تؤاخذة، هدي شوي شباب، هدي. احنا حبيب قلبي هدي نصت. يلا بدي حبينا نعمل معك مقلب صغير. لا مشان الله تؤاخذ، ليش هيك انت عصبي كثير؟ لا تؤاخذنا حبيبي.